كتب جديدة بمناهج تحمل صبغة الجيل الثاني تمهد الطريق نحو مدرسة حديثة. عنوان الدخول المدرسي 2016-2017. استراتيجية الإصلاحات التي باشرتها وزارة التربية الوطنية تقوم على إعداد وإصدار كتب مدرسية للسنتين الأولى والثانية ابتدائي والسنة الأولى لمرحلة المتوسط كخطوة أولى. كتب بصياغة جديدة للمناهج وتكامل وتناسق بين الصورة والنص، ما يسمح باستيعاب أفضل للدروس. بالنسبة لتقنيات الكتب الجديدة يعني اللي رانا نستعملها حاليا في الكتاب الجيل الثاني، الحمد لله يعني عندنا الرسامين يعني الفنانين في اللي خرجوا من لي بوزار هما يستعملوا هذه الالوان يعني بدقه، لازم يعني بالتطلبات يعني لازم تكون الطفل احسن صوره. وبالنسبه للنصوص يعني احنا ثاني نركبوا النص مع الصوره باش تكون خفيفه للتلميذ باش يعني يتحصل عليها ويقراها احسن. الإصلاحات تتماشى مع القانون التوجيهي للتربية الوطنية الصادر في جونفي 2008 والذي حمل في طياته فقرات تؤكد على قيم المدرسة الجزائرية: الإسلام، الهوية، المواطنة، إضافة إلى تطوير الكفاءات. تحضير هذه الكتب الجديدة تم على مراحل تشاور فيها عديد أساتذة التربية بمختلف تخصصاتهم حول كيفية وضع كتاب بمعايير تجعل التلميذ أكثر تجاوباً وفهماً للدروس المقدمة له. Les programmes de seconde génération ont été faits par la CMP, par la commission des programmes. اللجنة الوطنية للبرامج التعليمية. دونك هما اللي عاودوا قراءة البرامج تاع لا ريفورم دو 2003. عاودوا قراءتها، عاودوا ils ont réécrit ces programmes. Ensuite, à partir des programmes qu'ont été élaborés les cahiers de charge. شكون اللي خدم لي كاي شارج؟ هذه اللجنة اللي نصبتها وزيرة التربية. ونعاود نقول باللي في هذه اللجنة الأعضاء تاعها هم مفتشي التعليم الابتدائي ومفتشي التعليم المتوسط، لأن الكتب اللي حتخرج مستويين من التعليم الابتدائي والمستوى الأول لو ديبي دو سيكل مويان. وكذلك فيه خبراء اللي هما أساتذة جامعيين. سنوياً يتم طبع حوالي 50 مليون كتاباً مدرسياً. والديوان الوطني للمطبوعات المدرسية يعد المشرف الأول على العملية. وفي هذه السنة حظيت الكتب الجديدة بحصة تجاوزت 8 ملايين كتاب للسنة الأولى والثانية ابتدائي، والحصة ذاتها للسنة الأولى متوسط. الدخول المدرسي 2016-2017 سيعرف في المرحلة الابتدائية في سنتيها الأولتين توفير ما يسمى بالكتاب الموحد، أي كتاب واحد لأكثر من مادة تعليمية، ما قد يخفف من ثقل محفظة التلميذ. الكتاب الموحد جمع هذه المواد الثلاث اللي هي تقريبا عندها قيم مشتركة. من جهة أولا تسهل المهمة للمتعلم أنه يتعلم مواد مدمجة، مثلا في اللغة العربية يتعلم اللغة العربية ويطبق ما تعلم في اللغة العربية على التربية المدنية والتربية الإسلامية. في نفس الوقت في التربية في اللغة العربية يستفيد من القيم المدنية ومن القيم الدينية. نفس الشيء بالنسبة لكتاب التربية الرياضيات والتربية العلمية، حيث يوظف تعلماته في الرياضيات في التربية العلمية والعكس، وبالتالي يكون عنده فكرا مدمجا. يصبح بذلك عدد كتب السنة الأولى والثانية ابتدائي 4 كتب في كل سنة، تنقسم بين كتب الدروس وكتب الأنشطة، في حين كتب مرحلة المتوسط في السنة الأولى هي 11 كتاباً بصيغ منهجية جديدة. هذه الكتب المعدلة رافقتها استراتيجية جديدة في التوزيع تهدف بالأساس إلى خلق فضاءات أوسع من المدرسة لبيع الكتب للتلاميذ وفي أحسن الظروف، كتنظيم معارض للبيع ابتداء من 31 أوت الجاري لضمان إيصال الكتاب إلى كل تلميذ. قمنا بتنظيم معرض للكتاب المدرسي. كل الكتب المدرسية اللي هي اللي يحتاجها التلميذ ستكون موجودة في كل الولايات الجزائرية. 48 ولاية يكون فيها نقطة بيع
حتى في الساحات العمومية، في الدكاكين، وتكون كل العناوين موجودة بكمية يعني كافية. فالديوان الوطني للمطبوعات المدرسية يعتمد على شبكة متناسقة ودقيقة تصل إلى أقصى نقطة في الجزائر، من خلال الاعتماد على 57 مركزاً، 4 منها للتخزين وأخرى للتوزيع الولائي. كتب الجيل الثاني أرضية لترقية قطاع التربية الوطنية، قطاع استراتيجي به ننشئ جيلاً لا يتقن التلقين فقط، بل يفكر في كل ما يحيط به من منظور هويته الجزائرية.